كي راكم اخواتاتي، كي راكم الزينات، كي راكم الحلوات. معكم ام جنة. نتمنى تكونوا غاية وتكونوا لاباس، تكونوا غاية وتكونوا بصحة جيدة، وتكونوا كامل كامل نحبكم وكامل نبغيكم تكونوا غاية وتكونوا لاباس. حنا رانا ما شاء الله. المهم اخواتاتي واش نقول لكم، ها الربشه، ها المواعن، ها الغسيل، ها الجرده، ها الدار، راه ال ménage قلعنا غير سكت، والله مازال ما كملتش مع ال ménage. هيا دروك خواتاتي خرجت تسويت هنايا، توحشتكم العميرات، ما نقول لكمش شحال ام جنات وحشتكم الدنيا وما فيها. ايوا خوتي من هذا المنبر ترحموا على اللي ماتوا في المغرب ربي يرحمهم، واللي ماتوا في ليبيا ربي يرحمهم، اشقاء في الله، واللي راهم مجروحين ربي كما نقولوا يداويهم ويفرج عليهم ان شاء الله يا ربي، المغرب والليبيا. المهم خوتي وخواتاتي في الله، ام جنة خرجتكم اليوم ماشي نشري شي سويلحات سوا مليدل. جا في خاطري الفاكهة، الفاكهة جات في خاطري، قلت نعبي شوية تاع الفاكهة او نمشي ننسى يا البنات، يا الحلوات، يا الزينات. واش نقول لكم، غادي نعبيكم نمشيو نصرفوا، تمشوا معايا. راني عادة بجلابتي تاع البلاد، مازال كيما شفتوني ام جنة، ما فيا تبدل، ما فيا تغير، ما فيا بالك فيا تحسن، بصح تغير ما فياش تغير. ايوا هذه هي الدنيا الزينات الحلوات. اتمشوا معايا، رفدوا فوازكم ونوضوا. المهم خليت البلاد غاية، خليت خواتاتي غاية في رعاية الله وحفظهم. ومن هذا المنبر نسلم على خواتاتي الزينات الحلوات تاع الرمشي اللي نهار التالي جاو عندي وقالوا لي يا ام جنة، يا ام جنة، وما على بالناش راك في الرمشي. فوقي كانوا يسكنوا غير فوقي مساكن. قالوا يا ام جنة علاش يا ام جنة راكي راوحه؟ قالوا لي المرة الجاية ان شاء الله، هاد المرة حشمنا نجيو عندك، كاين بزاف اللي جاو بصح واحدين مساكن يحشموا يجيو. هي قالوا لي المرة الجاية يا ام جنة نجيو عندك ونديروا لك حفلة ما ندارتش. قلت لهم والله يا خواتاتي العزازات، انا ام جنة ما خاصني لا حفلات لا والو، حبرنا ديتاي وواحد الفطيره الله الله، انا ماشي تاع حفلات وماشي تاع زوخ وماشي تاع حاجة، راكم غالطين في ام جنة. انا ام جنة غير حلوينه الكرموس، حلو خبيز كله الله على القلب، ما خاصني والو، ما خاصني حتى حاجة الحمد لله. واحد غير يعرف يعيش في هذه الدنيا ويعرف كيفاش يتصرف فيها، الدنيا وما فيها. اما الدنيا فانيه، يعني ماشي غادي نعيشوا البدا، بصح الانسان ما يكونش طماع في الدنيا. انايا هكذا نبغي غير قلت لك غير كريمصات ولا قهيوه تجيبها لي، مرحبا بالزين. يا خوتي والله العظيم واش نقول لكم، كي نقضي الكاميرا يغلبني الطاح ويغلبني. ايوا هذه هي، جينا لبلاصتنا وجينا للغربه وجينا لدويرتنا. اختي ما عندنا ما نديرو، القدر اختارنا نكونوا، ها القدر اختارنا نكونوا في الغربة. هي الحرة غاية، الجوره غاية، راه ما شاء الله. والله ما نقول لكمش، الدجاج مشوي سايك مليتو، الدجاج مشوي تاع البلاد c'est bon، ما نزيدش ناكل الدجاج مشوي بالك على شهر، نمشي ناكل مريقه ولا ندير حويجه. الدجاج مشوي اختي خرج لي من العناين، شوية لما تلفت لك روح جيبي الدجاج مشوي، الا تلفت لك روحي جيبي الدجاج مشوي. سي محمد قال لي الدجاج راه غادي يتمشى لنا في كروشنا، هيا تمشي معايا نمشيو نشوفو كاش حويجات. المهم انا هذا الفيديو هذا درته خوتي وخواتاتي اللي يبغيو ام جنة باش نطمنهم عليا، وكما نقولوا نهضر معاكم وندردش معاكم ونشوفوا واش تنديروا واش ما نديروش. المهم هذه هي زينتي الحلوات. ايوا شتا البارح صبت شوية. ايوا نتمنى تكونوا غاية خواتاتي. غدوه نمشي للمرشي الخميس، نجيب الزيتون. نجيب بالك الحوت، نشوف اللي كتب الله. ايوا هذه هي. ايوا دخلنا ولادنا يقراو، كسيناهم، شنو مسوحت على l'école، مشاو يقراو كل واحد يقبض بلاصته. الراجل عاود سكتو الخدمة. ايوا وهذه هي ام جنة اللي بغيتو تعرفوا عليا، انا قلت لكم. راني قدام الدار ديالي، ماشي بعيد عليا هنا بزاف. دوك ان شاء الله باذن الله ندير معكم البروغرامات نتاع ال live، هاكا نحل معكم live ولا، وندير معكم programme تاع اختي. رانا في ال rond-point هنا في فرنسا، ما فيهاش دوريها ودوريها، عارفه كاش تسوقي وتمشي حدورها ودي. نشكركم كامل والله العظيم، راني خايفة الفيديو يجي طويل ومبغيتش نكثر عليكم. نشكركم جزيل الشكر على الدعم ديالكم وعلى الحب ديالكم ليا، على المساندة ديالكم ليا اللي تساندوني في اي حاجة درتها، اي حاجة عملتها توقفوا معايا، تساندوني في كل شيء كل شيء. زعما شفت التعليق ديالكم، تحبوني وتقدروني وكما نقولوا حنايا تجبروا بالخاطر تاع الانسان. قولي ما شاء الله عليكم وساي، وين ما مشيت ساندتوني وهضرتوا معايا، وين ما مشيت جبرتوا بخاطري، وين ما مشيت ما شاء الله. بغيت ندخل ليدل، لا ما ندخلش ليدل، نمشي directement ولا نمشي ل Auchan ومن تما كاين ليدل. ولعوا الباب اخواتاتي، نديو حج معانا. ها رجعتو هنايا. voilà Auchan تاع السينا. هاد الشريبه اللي عبيتو عوج، parce que راه عوج. Pharmacie من زمان. Voilà انتي sport هنا. Voilà هنا وين يلعبوا الواغش. ايوا نشري شوية تاع الفاكهة هنايا. بوطي يبان لي غادي نمشي للبوطي جنة ام جنة، يبان لي غادي ندير اختي تناول الجاي كاين الناس. ها ونديرو لو سوا ونديرو واللي ما يجيبش الشارينات من برا كاين. ها voilà داك ديال العين بالكحل عجبني، ها عين بالكحل. خوخ خوخ مونك. انا نجبد العين بالكحل هذا، غنمشي نوزنه. شوف البركوخ هذا طيب ما شاء الله، كاين الصفار كاين الكحل كاين. هاد السومه هذا. Voilà هي معايا خواتاتي. Voilà ديت وحده هنايا c'est bon. خرجت مليحة ولا ما خرجتش مليحة ما نعرف. كاين هاد البطيخ هذا الخوخ. انا في الخوخ كاع يعجبني هذا، هذا يعجبني. Voilà النعناع. كاين بيتزا طايبه بالفرماج، هاي بيتزا طايبه. هذه كانت رخيصة هذه، شوف شحال ولات. هنايا شوف السبردينه، هي ما عرفتش نشري. عجبتني هذه المشية، هادو نبغي انا هادو المشية، بصح ما لقيتش pointure ديالي، ديتها rose، ما لقيتش pointure ديالي، لا غالب ما لقيتش ال pointure ديالي. حتى هذه مليحة غير باش نتمشى، ماشي تاع الماركة ولا اي، باش نتمشى وصاي. لا ما كان وجه هذا الضو بزاف. ايوا هذه rose عجبتني خير، خير هاد ال rose بزاف. انا تاعي كيما هذه دير غالية هنايا. هنايا راني ماشي نقاري، راني جيت ام جنة، سامحوني على الاضاءة ما رانيش مريقلاتوني الشان. Voilà المهم خواتاتي واش نقول لكم، راني وصلت ام جنة، بسم الله يا ربي. يا ال sac تاع les courses وما جبتش معايا يا جماعة الخير، يا demandé ت جارتي قلت لها جيب لي حساكه، ما عبيتش الساكه معايا، نهضر معاكم نسيت الساكه، نسيت كل شيء. هيا زيد، لا يا بو زيد، اللبن مع ام جنة، العنب مع ام جنة. هيا خاصني غير نبدل العا، الله الله راني جايتك يا الحاجة هي اللي تموت على ام جنة، راني جايتك. يا ربي يحفظك يا ربي ينورك. زوج بزاف، جيبي لي وحده. Ça va très bien. Voilà. J'espère que vous allez bien. Et voilà. Abonnez-vous. يلا دير دليعه هنايا، ها الستول يعاوني، ها الزهر كي داير، راه الستول يعاوني، جا من l'école دروك. يلا ها يلا ولدي، يلا يلا هلا ولدي، يعاون ميمتك، عاون ميمتك باش تعبي الدعاوي الخير. امين. عاون ميمتك حبيبي. اروح سير العين بغيتك بلا بلا امين. هاك تا يا روح يلا نتبقاو على خير mes amis. المهم خواتاتي وخوتي في رعاية الله وحفظه، نزلت لكم اللي جابت في رعاية الله وحفظه ومع السلامة.